أسهل ولا أطيب من هيك فطاير. وهذا هو سر النكهة الحلوة. صحيت هيك من الصبح وكان كتير طالع على بالي إنه أعمل معجنات، أفطر هذا الفطور أنا كتير كنت مشتاقة إنه أفطره، فحطيت 5 أكواب من الدقيق نخلتن، وحطيت الباكيت الخميرة تقريبًا هو 14 جرام، حطيت عليه معلقتين كبار سكر، وراح ضيف عليه المَيّة الدافية. أنا هاي الطريقة باستخدمها للعجين كتير كتير سهلة وبنفس الطبق أنا باعجن وما بحتاج إنه بهدل الدنيا أبدًا. حطيت معلقة كبيرة زيت وهذا المكون بيغنيني عن الزبادي وبيغنيني عن الحليب وبيغنيني عن البيض اللي هو قشطة الحليب. الحليب أنا بصفيه بس يبرد بالبراد وهاي القشطة بحفظها بالفريزر لأي عجائن. ضفت كمان ذرة فانيليا ما رح تأثّر كتير على الطعم بس هي العجينة هيك يعني طريقتها، ورح ضيف لها معلقة كبيرة من السمنة. عجينات المطاعم السورية بتتميز بنكهة المحلب، حطيت معلقة صغيرة من المحلب، وطبعًا الملح أنا كنت حاطّته على جنب لو أنتم لاحظتوا لحتى أعطي وقت للخميرة تتفاعل مع السكر، وبعدين بلشت أقلّبهم بالمعلقة. بالبداية ما كنت محتاجة إنه أنا أعجن بإيدي. أنا ما ضفت مقدار المي كله رح ضيفه بشكل تدريجي لحتى أوصل لعجينة ما بتلزق لحتى تسهل علي إنه أنا أفردها وشكلها. هلا أنا لميت العجينة ونلمت معي بس حسيتها إنه هي محتاجة إن أنا أزودها شوي فبليت إيدي بشوية مي وبلشت إنه أعجنها. بهاي المرحلة على فكرة ما لنا محتاجين نبالغ بالعجن، أنا مجرد بس لميت العجينة مثل ما أنتم شايفين. هلا رح بلش نعمها بإني أنا بحط لها زيت بهذا الشكل وبلّش بنفس الطبق، أنتم بتحبّوا تحطّوه على كاونتر، بتحبّوا إنه تحطّوه على مفرش سيليكون وتعجنوها. أنا كتير باحبّها هاي الطريقة، فبلّشت إنه أنا أعجنها يعني خدوا وقتكم 5 دقايق، 10 دقايق ما في مشكلة أبدًا. بعد ما عجنتها شي 10 دقايق مسحتها مسحة بالزيت وكمان مسحت الطبق اللي أنا حاطّتها فيه. راح غطّيها وحطّها هيك على جنب ترتاح شوي، وبعدين راح بلّش إنه أنا أقسّمها لكُرات. طبعًا قبل ما أقسّمها باعجنها هيك كمان شوي لحتى العجينة هيك تبقى مرتاحة أكتر بكتير. مسحة زيت للصينية وبلّش قرّصها أو قطّعها لكُرات متساوية. قدروا إنه تستخدموا الميزان لحتى تكون الكُرات كلّها متساوية، أنا باقطّعها هيك لدوائر بالنظر بإيدي. منكوّر كل كرة ومنقفّلها هيك من تحت بهذا الشكل، ونحطّهم بالصينية اللي نحن داهنينها بالزيت. أنا قسّمت الكرات بهذا الحجم بس بعدين لو أنا لقيت بعد ما تتخمّر إنه محتاجة إنّي كمان صغّرها أكتر، ممكن صغّرها وأتحكّم فيها متل ما أنا بدّي. رح حطّها على جنب لحتّى تتخمّر وترتاح، وبهالوقت رح حضّر الحشوات. أول حشوة عندي حشوة الجبنة. استخدموا جبنة تكون جبنة بيضا، شوفوا المتاح عندكن ما تكون بس مالحة كتير. حطيت لها رشة حبة البركة وراح أعجنها ببيضة. البيضة هتساعد إنه هي يكون شايفين كيف صار قوامها. بتخليها متماسكة. راح أحط لها هيك رشة فلفل أسود مشان زفارة البيض وبس هيك. كتير كتير هاي الحشوة يعني بالفطور طيبة وبالعشا كمان طيبة. هلأ الحشوة التانية اللي هي المحمّرة، عندي هريسة فلفل أنا طاحنتها على إيدي بالبيت، راح أضيف لها من صلصة الطماطم اللي أنا كمان عاملتها بالبيت، كتير كتير مميزة بتبقى مشوية بالفرن مع البصل والثوم ومتبلتها. راح أحط لها كمان رشة من حبة البركة، كتير هيك بيجوا طيبين ولايقين مع بعض. وراح أحط رشة خفيفة من الكمون ما نكتر لحتى ما تعطيني مرارة. هاي الحشوة كتير طيبة، فيكن تختاروا حلو أو شطة متل ما انتو بتحبوا. هيك الحشوة التانية صارت جاهزة، نيجي للحشوة التالتة اللي هي الصفيحة. هلأ عندي لحمة مفرومة رح ضيفلها كمان من صلصة الطماطم اللي أنا عملتها بالبيت. رح احطلها رشة صغيرة أو يعني معلقة صغيرة من الصويا صوص، رشة فلفل أسود، وراح أعجنهم. صلصة الطماطم هاي كتير كتير مميزة عن جد بتعطي نكهة مو طبيعية. رح أحط رشة قرفة ورشة من بهارات اللحمة
شايفين؟ كتير، كتير سهلة. أنا هيك جهّزت الحشوات، العجينة كمان ارتاحت، نبلّش إنه نحن نشكّلها. هلّأ التشكيل شكله هو متل ما أنتم بتحبّوا، كتير سهل الموضوع، شايفين كيف العجينة صارت؟ حطيت كمية دقيق كافية لحتى أفرد العجينة تبعي، فردة طبعًا هتلاقوه سهل كتير، كتير طول ما نحن عاجنين العجينة كتير منيح، تاركينها ترتاح، كمان تقسيم العجينة بيساعد كتير وبيسهّل كتير، كتير بالشغل. الفرن لازم يكون مُحمّى مسبقًا. يعني أنا قبل ما أبلّش بالفرد، أنا شغّلت الفرن شي نُص ساعة، يعني تركته نُص ساعة وبعدين بلّشت أفرد لحتى يكون حامي تمامًا، فردتها لأقصى درجة، أنا كتير باحبها هيك ما تكون سميكة، وفورًا باروح حاططها على صينية الفرن، يعني اعتبروا حالكم أنتم فاتحين مطعم مُعجّنات، حتلاقوا ريحة الخبز بكل البيت. الريحة كتير، كتير حلوة، وطبعًا ما راح أقول على الطعم ولا ألذ من هيك، فعلًا عن جد أطيب من برّا بكتير، وفيكن تعملوا فيها الأشكال اللي بدكن إياها، تفنّنوا. كتير مهم إنه إحنا نتأكد ونحن عم نفرُد إنه العجينة ما فيها شي عم يلزق أبدًا، لحتى يسهّل علينا نحن نحملها وننقلها يعني لمكان تاني. آمم، بس هيك، شكلوها متل ما بتحبّوا، حطّوا فيها الحشوات اللي بتحبّوها، فيكن كمان تعملوها بالسجق بتيجي كتير طيبة، أنا عملت محمّرة مع الموتزاريلا، أول ما بتطلع من الفرن طبعًا أول وحدة أنا لازم هيك باحب إنه أنا عم باشتغل آكل مباشرةً، بس لأقول لكم إنه أول ما تطلع من الفرن غطّوها شي هيك 5 دقايق هتلاقوها صارت طريّة طراوة غير طبيعية. عن جد كتير كتير العجينة هي نكهتها طيبة ومميزة وراح تغنيكن إنه انتو تشتروه من برا، تنفع لكل الأنواع الحلويات لكل أنواع العجائن، جربوها كمان للبيتزا بيجي طعمها حلو كتير، العجينة كتير ناجحة ومضمونة، بنصحكن عن جد إنه انتو تجربوها بهاي الطريقة. قلت لحالي لحتى أعمل واحد ميكس كمان، عملت ميكس من كل الحشوات، كتير هيك بييجي مميز ولذيذ وحجمه حلو، يعني حجم الواحد هيك للفطور مثلًا بييجي من كل النكهات، كل الحشوات، كتير، كتير طيب. كاسة الشاي مع هيك شوية مخلل ولا أطيب من هيك فطاير. كتير سهلة وما بتاخد وقت أبدًا على فكرة، وفيكن كمان العجينة تخزنوها بالفريزر تحفظوها عندكن وتستخدموها بأي وقت انتم حابينه، ومتل ما قُلت لكم أول ما بتطلع من الفرن بنغطّيها هتلاقوها صارت طرية يعني متل الورقة، فيكن تطووها متل الورقة من كتر ما هي طرية، جربوها لإنه هي فعلًا تستحق التجربة. يكفي إنه هي معمولة بالبيت بكل حُب، وهذا هو سر النكهة الحلوة.